ما سبع فيها. ولا ضبع؟ تقول قال لك روح جيب حيه باش تدي. واه. ما فيهاش. مال واش قال لك؟ قلت له اودي هو حق الله، اعطينا حق الله. واه، قلت له اعطيني ولا قلت له اعطيني؟ اقول له اعطيني، وقلت له اعطيني، ما قلتش له اعطيني، انا على بالي بلي وانا باع. ندير روحي ونكون عطاني نقسمو انا وياك. واه، ما عطاكش؟ ما عطانيش، قال لي. سمعتوا منه ما عرفتش ولا يقول لك اودي هذاك، هاي اودي هذاك ما يخرج حق الله ها. يا. اه والله مخنز هذاك، مزير مزير ميلود. قال لي يعطيك. مزير انا ولا لا؟ هاي انا بغيت نقول لك اودي لا الميلود. وقال لي بعد. انا قلت لك روح عندهم بعد من وصلت لي، بغيت نقول لك اودي الميلود غير واحد هيا، من بعد قلت انا خليه يروح بالك. الله. قلت بالك ربي بالك يعطيه. هيا كي قال لي هاك هو، قال لي سمع، قال لي مديتو، قال لي ما ديتوش بكري. هيا من جيت سمعته يقول لها، قال له شا قال لك؟ قال لك الدواء ولا شا قال لك؟ سمعته قال لك الدواء. احنا مشي رانا مع الحاج، قال له الحاج الفلاح اللي دار الحاج، قال له انا كان تاعي ما تباش معاه، قال له الحاج سمعتوا مني يقول لك 200 قنطار وما عرفتش هي. ولا قال لك الحاج دا 200 قنطار. قال له الحاج دا بالك 200 قنطار، هذو كيفاش؟ انت شا قلت له؟ مين قال لك عطاكم لا؟ ما دار مسكت هو الحاج دا بزاف، قلت انا ما اودي انا بغيت نقول لك كاع وانا قلت لك ولا لا، قلتها للحاج. لا، شا بتقول الحاج؟ نقول له اودي الحاج لا هذا بلع راه فمك المير بدلنا تبهديله نقول. أنا. ها والله الحاج اللي بهدلك يقول لك كي رحت عنده قلت له اعطيني حق الله. يا ودي لا المير لا، انت راك مريض من راسك. لا، لا، ما لا. يبغيش الحاجه، ما يبغيش. كنت تروح تقول له انت مريض من راسك الميلود. يا. ما يبغيش، كنت تقول له ودي رحت عنده والله لا قطع عليك مطرق وكعطاك الحاج. انا بغيت نقول له، قال لي كيف الحاج دا 200 قنطار. يا ودي لا ما تقول له الحاج 200 قنطار لا والو، انت زعقت معاه. لا كي زعقه هذه كنت عطاني ولا رديتها. لا انت قول الحاج بلي زعقنا معاها. ها هو انا قلت لك بزعق، انا حسب لي زعق معاه. يا. ها والله انت رحت قلت له من قلبك. سمعتك تعرفون بي غادي ما يعطينيش. لا وانا قلت زعق معاه وصاي شوف. شاك. لا انا قلت لك غير منه وزعق معاه وشوف واش يقول لك. انايا انا ما رسلتكش يا وليدي. والله لا كنا انا قلت لك انا ما يعطيني. رسلتك عنده، قلت لك قول لها. لا لا لا، انا رحت لروحي. رحت لروحك انت، انا زعقت معاك. لا ماشي الا قال الى لقى شناب ولقى الحاج وقال له ودي الميلود جا عندي، قال لي اعطيني حق الله. واه. وجا عندك ما تبقاش تقول لي نعنوع قال لي ولا. السيد. انا ما قلت لك. عطيني تاع البوطه ثاني وما ما كنت كاريفي ثاني. شنو بغيت تقول له؟ بوطه. بغيت تقول له اعطيني بوطه. واه. على البوطه فين يخرجوا منها؟ هو بوطه يخرجوا حق الله، ها وحده في العاشره وقيله وندوها نبيعوها ولا حاجه، نروح نقول له. واش نقولوا للحاج وبعد ساعه انا نسقسوا الحاج. الحاج ما خرج حق الله تاع البوطه. ما خرجش. يا. انت سمعت بها هذه يا انا والله لا سمعتها، واحد قال له في 100 بوطه ما شحال يطلعوا 20 ولا 30 بوطه، ما كنت باغي تزرع وكا. ولا كان كيما هكا غير من عند الحاج، حنايا نشرو كيما قال كوكسي غير منا من عند الحاج، الحاج برك دا 1500 بالا هنايا. تاع تبن. هاو. هي. هاو غير من عند الحاج حنا ندو قد بالا. والله لا كيف هذا الحاج بالك ما راه ناسي. او انا ما قلتليش عليها هذه، راك متاكد من هالميلود يا ودي هذه؟ راني متاكد من هذه تاع البوطه، انا سمعتها باللي يخرجوا بحق الله. انا والله عمري ما سمعتها هذه، بصح بالك الا داروها حاجه جديده هذه مانيش عارف. بالك كي تفوت 100 حاجه تخرج حق الله، كي تفوت 100 حاجه هذا عنده 1000 وما عندش حاجة. 1500 على بالك بلي normalement حسب لا تحلقي حنا ونروحوا ندوها وصاي، قال الحاج دينا حقنا تاع البوطه. اي صاي نروحوا نقولوا للحاج وصاي. ها ولا. نروحوا نقولوا للحاج، واه نروحوا نقولوا له ودي الحاج دينا حقنا تاع البوطه. واه تدي انت؟ هو نديها. انا فاني ندي، واه نروح. ولا جيت نديها 50000. واه بصح ما تلقاش تهضر له تقول له لا لا سي هذاك انت. لا الميلود. سي. الا جا عندك وقال لك انا ما قلتلكش. سي. روح الله.